جورج، إذا ما نزلتش 60 كيلو من هون لعرسنا اعتبره ملغي، أنا بحكي عشان صحتك. أنا متوقعتش هالقد وزني صراحة. انت رح تغير حياتي. أنا عندي إدمان عاطل وهو إدمان الأكل. إدمان الأكل من لما خلقت وأنا فايت على الحياة ناصح، ومن وقتها وزني هو كابوس بحياتي، وعمل لي مشاكل صحية، صعوبة تنفس، ومشاكل بالمدرسة، وحرفيا بكل محل. جربت أضعف، جربت كتير أشياء، لدرجة جربت تمرين بالكهرب، بس رغم كل التجارب اللي مرقتها ما قدرتش أضعف. أنا متوقعتش هالقد وزني صراحة. وبعد سنة من اليوم عرسي، وخطيبتي قالت لي إذا بتضعفش بنتجوزش. جورج، إذا ما نزلتش 60 كيلو من هون لعرسنا اعتبره ملغي، أنا بحكي عشان صحتك، لأنه أنت عم بتعاني من سمنة مميتة. بس هاي المرة غير، عشان ألزم حالي إني أستمر رح أوثق هاي الرحلة معك، وأنت رح تتحكم بحياتي. الهدف ننزل ل 100 كيلو، يعني عندنا 67 كيلو. وكيف انت رح تتحكم بوزني؟ بسيطة، كل فلو بنعمل على هذا الفيديو رح امشي قباله متر، وتذكروا كل ما مشيت اكثر ضعفت اكثر. وخلال السلسلة رح نجرب رياضات مختلفة وانظمة اكل مختلفة، نشوف شو عن جد بضعف وشو بس خرافات. تابعوني وبكره حيبلش باول حلقة.